زين، انت من اكتشفت من الوجوه الجديدة من الشابات الان هسه هم نجمات، منو مثلا؟ يعني هو مو اكتشاف، وانما اني يعني بصراحة اعطيتهم فرص. نعم. يعني اكو فنانات مثلا عندي الفنانة انعام الربيعي. زين. اعطيتها فرصة يعني بعمل. انعام الربيعي خلص شقت طريقها يعني ذاك الوقت. ايناس طالب انت قدمتها بارجوحه النار؟ ايناس طالب ايضا يعني بارجوحه النار. عندك عدي عبد الستار. نعم. يعني هذا يمكن ال part الاخر تريده انت هذا. لا أقول الموضوع. يعني عدي عبد الستار ايضا يعني كان هو ممثل مسرح. نعم. يعني نعم. بس اني عجبني ال character ماله. نعم. فكتبت اني شخصية، اني كتبت له الشخصية. يعني بالمسلسل انا نعم. كتبت الموضوع. نعم.